حاجات انت بتخش حاجات كده مفيش فيها مرونه، مفيش فيها تفاهم، هو كده بعد سنه وشهور. لو كان قبل الهيد كده انا عايز اعرف ليه السر، يعني اكيد في حاجه هتحصل. لا هو اللي انا بتكلم فيه ان هو كلنا تكنيكال فبنحب نشوف الحاجات كتير هي بس مش لدرجه بتطلع من البيت ونقدر نصور. لا ما فيهوش. مش لدرجه التصوير يعني. عايز